كتير منكم بيفهم الالماني كويس جدا، لكن لما يجي يتكلم بيحس ان هو متعطل او لسانه مربوط، يعني مش عارف ان هو يعبر بكل حاجه عايز يقولها. انا بقى كنت في نفس المكان ده بالظبط، وللاسف قعدت فتره كبيره جدا مش عارف ان انا اعمل ايه. مثلا النهارده ان شاء الله هقول لك ايه الحاجات اللي انا عملتها بالظبط عشان انا اتكلم الماني بطلاقه وبسرعه جدا، فخليك معايا لحد الاخر. اول حاجه طبعا بقى وهي الفهم من غير كلام. يعني مثلا عن نفسي انا كنت افهم اي حاجه اسمعها، كنت مثلا اجي اسمع فيديو ولا حاجه افهمه كويس جدا، اجي مثلا اتكلم مع حد ولا حاجه برضه افهم هو عايز مني او بيقول ايه كويس جدا برضه. لكن بقى للاسف لما اجي مثلا انا اتكلم ولا حاجه مش عارف ان انا اعبر خالص، مثلا بحس ان انا كده اكن لساني حد ضربته بسلك ولا حاجه، مش عارف ان انا اعبر عن اي حاجه انا عايز اقولها خالص. فدي ما كانت مشكله صعبه جدا جدا بتقابلني او بتقابل اي حد عامه بيتعلم اي لغه. فطبعا دي النقطه المحوريه في الحوار ده كله، انك بس تفهم الكلام ده كويس، انك الفهم ده مهاره والكلام مهاره تانية خالص. ده عايزه تدريب خاص بيها، ودي برضو عايزه تدريب خاص بيها كمان. تاني حاجه معانا بقى النهارده وهي الاخطاء اللي كانت يعني حيشان او كانت عامله سد بيني وبين ان انا اتكلم بطلاقه. طبعا وللاسف يا جماعه كلنا بنعملهم، معظمنا للاسف بيعملهم طبعا. رقم واحد وهي ان انا او الخوف من الكلام، الخوف من الخطا. يعني ان انت مثلا بتتكلم كويس جدا وكل حاجه، بس لما تيجي مثلا انك تتكلم مع حد بتخاف انك تعمل خطا او تغلط مثلا في الجرامر او الكلام ده كله. طبعا ده خطا كبير جدا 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 وللاسف كلنا بنعمله. طب ليه؟ بص اقول لك على حاجه حلوه. انت عامه دي اصلا مش لغتك الام، انت مثلا بتتكلم عربي، طبعا دي لغه تانية انت بتتعلمها. فلما تغلط عادي جدا ولا يهمك خالص، انت اصلا لسه انك بتتعلم اللغه. وللاسف برضو انت اصلا لو ما غلطتش مش هتعرف الصح في ايه، فلازم انك تغلط عشان تتعلم الصح. فافهم دي كويس جدا، فاتكلم ما تخافش من اي حاجه خالص، اتكلم وغلط، محدش ليه حاجه عندك، انت بتتعلم لغه، فاتكلم وغلط عشان تعرف الصح فين. تاني خطأ بقى النهارده وهو انك بتترجم من عربي للالماني. طبعا دي مشكله برضو كبيره قوي للاسف يعني، وهي انك مثلا كده قبل ما تتكلم او مثلا قبل ما تقول اي جمله ولا حاجه للاسف بتقول او مثلا بتفكر كده الكلام اول في دماغك او بترتبه بالعربي في دماغك وبعدين بتترجمه حرفي، يعني كلمه كلمه للالماني. طبعا دي مشكله. طب ليه؟ طبعا رقم واحد انك هتتكلم ببطء جدا. طب ليه؟ طبعا عشان اول حاجه انك مثلا الكلام الاول قبل ما يترتب في دماغك طبعا ده برضو بياخد وقت كبير جدا. الحاجه الثانيه انك اصلا برضو يعني الكلام لما انت تقوله هيطلع يعني كلام حرفي كده وكانه مثلا مش كلام يعني طبيعي، واخد بالك؟ فطبعا ما تترجمش حرفي. طب ازاي؟ حاول مثلا انك عايز تقول اي جمله حاول تحفظها زي ما هي كده او زي ما الشخص الالماني بيقولها. طبعا ده هيجي طبعا معاك مع الوقت اكيد جدا حاجه اسمها الشبراخ جيفول. شبراخ جيفول او الاحساس باللغه، انك مثلا طبعا كده بعد وقت كبير جدا من تعلم اللغه، او مثلا برضه بعد ما انك تتكلم مع المان كتير جدا او انك تسمع برضه منهم كتير جدا، في طبعا كده حاجه عندك بتحصل لك وهي الاشتقاق كفول، انك مثلا بتقول الكلام في المكان اللي انت عايز تقوله بالظبط، او مثلا الكلمات منك او الكلمات مثلا بتطلع منك في الوقت الصح. تمام؟ طبعا دي حاجه اسمها الاشتقاق كفول، طبعا ده برضه بتيجي مع الممارسه ومع انك تسمع كتير وكده يعني. تالت بقى خطوه وهو انك بتركز على الجرامر او على القواعد مش انك تتكلم. يعني مثلا كده يا جماعه قبل ما حد يتعلم لغه ولا حاجه يقول لك مثلا انا هتعلم القواعد كلها بالظبط حرف حرف وبعدين ابدا ان انا اتكلم. طبعا غلط جدا. بص القواعد مهمه جدا معاك في الكلام ده اكيد، بس ان هناك بس اهم حاجه انك ما تركزش كل تركيزك عليها وما تتكلمش. يعني مثلا لما تيجي كده انك تتكلم ما تقعدش انك تفكر او تشوف مثلا ديت تبديداتيف تبدا اكوزاتيف تبدا مش عارف جينيتيف مش عارف ايه، لا اتكلم اتكلم. اهم حاجه طبعا اول حاجه عشان انك تكتسب الطلاقه في اللغه. بص هقول لك على حاجه، هو يا اما يكون عندك قواعد او جرامر كويس جدا جدا، يا اما انك بتتكلم كويس جدا. تمام؟ عشان مثلا انك يعني تحط او تدخل الاثنين مع بعض هياخد منك وقت كبير جدا. تمام؟ فانت يا اما تركز على القواعد قوي يا اما تركز على انك تطلق او انك تتكلم بطلاقه في اللغه. طبعا نصيحتي ليك في البدايه خالص حاول تركز على الاثنين. تمام؟ يعني مثلا ايه، ما تركزش قوي قوي على القواعد، لا ركز طبعا في البدايه خالص على انك تتكلم بطلاقه برضو مع انك تتعلم القواعد. تمام؟ وبرضو مع الوقت بقى الاثنين ان شاء الله هيجوا معاك، بس اهم حاجه ما تاخدش واحده او تهمل واحده، اهم حاجه بس انك تركز على الاثنين وان شاء الله الاثنين هيجوا معاك مع الوقت، هتكون بتتكلم بطلاقه وبرضو من غير خطا خالص او بالجرامر صح. ايه بقى الخطوات اللي انا قعدت اعملها عشان ان انا اتغير واتكلم بطلاقه كويس جدا؟ طيب اول حاجه وهي ان انا بدات ان انا اتكلم
سواء كلمه او جمله من غير ما اخاف خالص، ومن غير ما اخاف ان انا اعمل اي خطا في الجرامر. يعني مثلا كل ما احفظ كلمه جديده احطها كده في جمله ولا حاجه، واقعد ان انا اتكلم بيها كتير واستعملها كتير جدا في الكلام بتاعي عشان تثبت جوه دماغي. رقم 2 انك تلاقي حد تمارس معاه اللغه. عن نفسي مثلا كنت في البدايه خالص بمارس اللغه مع هالو توك، طبعا انا عملت عنه فيديو قبل كده. برنامج يا جماعه كويس جدا. انت عندك مثلا انك بتلاقي عليه ناس كتيره جدا بتتعلم نفس اللغه برضه، او حتى المان، تمام، هناك مثلا بتتكلم معاهم الكلام ده كله، تمام. فطبعا ده برضه هيساعدك جدا انك تمارس، او عشان ان شاء الله بعد كده توصل للطلاقه. رقم 3 كنت بسجل ليا صوت. يعني مثلا كده كنت كل يوم بالليل قبل ما انام ولا حاجه افتح كده عندي في التليفون تسجيل الصوت، وابدا ان انا اسجل صوت ليا، تمام، عشان مثلا كده ايه اعرف ان انا اخطائي فين. يعني مثلا بعد ما اسجل اسمع ان انا سجلته. طب ليه؟ عشان مثلا اعرف ايه الاخطاء اللي عندي بالظبط وابدا ان انا اشتغل عليها. يعني مثلا كنت كل يوم بتكلم على موضوع معين في اللغه الالمانيه. رقم 4 وهو ان انا مثلا بقيت اركز على الجمل اليوميه، تمام. يعني مثلا كده في جمل ثابته بتتقال كل يوم في مثلا مواقف حياتيه، زي مثلا الحياه في العمل، او مثلا وانت في الشغل وانت بتشتري حاجه من محل، وانت في اي مكان، طبعا بيكون فيها جمل ثابته. ابدا احفظها كويس جدا بدل ما تركز على الجرامر قوي، يعني تمام، عشان برضو ايه تكون عندك اللغه في دماغك مش بس الجرامر. لان يا جماعه اللي بيفرقك عن المتحدث الاصلي هو ان المتحدث الاصلي او البوتش بقى عنده الجمل ثابته في دماغه، لكن انت كمتعلم عندك للاسف جمل، يعني مثلا كلمات. فانت لو بقيت انك تحفظ جمل كامله على بعضها هتتكلم بطلاقه في اسرع وقت. رقم 5 والاخيره النهارده وهي انك تتقبل فكره الغلط كجزء طبيعي من التعلم. ازاي؟ طبعا زي ما قلت من شويه انك كمتعلم للغه لسه طبعا في البدايه خالص، فوارد جدا انك تعمل اخطاء كتيره. طبعا ده عادي ولا يهمك خالص، اهم حاجه بس انك تتكلم وتغلط وما تتكسفش او ما تخافش من الغلط، لانك انت لازم تغلط عشان تتعلم. وبرضه اللي انت مثلا بتتكلم معاه برضه ما عندوش حاجه عندك، فانت اتكلم بثقه جدا ان شاء الله عشان توصل للطلاقه في اللغه. وطبعا ده اللي انا عملته بالظبط بالتحديد والله يا جماعه عشان اوصل للطلاقه في اللغه. ودي كل حاجه لو انت فعلا بجد عايز انك تتكلم بطلاقه في اللغه وفي اسرع وقت كمان، دي اهم حاجه لازم تعملها. فيا ريت تكون سجلت كل حاجه قلتها دلوقتي عشان طبعا تبدا انك تطبقها ان شاء الله، وبعد اول شهر صدقني هتلاقي معاك فرق قوي جدا في اللغه بتاعتك. وكده خلصنا الفيديو بتاع النهارده. فلو عندك اي سؤال في اي حاجه طبعا يا ريت تكتب لي تحت في التعليقات وهرد عليك في اسرع وقت باذن الله. ولو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه عشان ما يفوتكش اي حاجه جايه ان شاء الله. يا رب نكون استفدنا و تشوس.